تعالي خالتي شوفي وليت عروسه. تهليت اختي اليوم في راسي. تبعي الفيديو من الاول حتى الاخر وما تنسيش انك تخلي ليا commentaire. رجعت ليكم بعدا كدرتو لاباس عليكم، حيت الفيديو النيت ديال البارح اللي صورت الجمعة هو هذا النيت. نهار الجمعة كنصور لكم، هي هو هذا كتشوفوه الجمعة وهذا تشوفيه السبت. المهم ما عرفتش شنو نلبس هاد الكسوة، الصراحة ندمت علاش شريتها، ما عرفتش علاش كي درت تخديتها، واش نلبسها البنات ما عرفتش، ما لبستهاش مرة، لبستها مرة واحدة صافي نلبسها واقيلا. اش بان لكم؟ نلبسها حيت كنت باغيت نلبس هذه، لبستها البارح وكنت نلبس هذه، قلت ربما نبغي نهار لحد نخرج بها بلا ما نلبسها نكرفسها. هاد البيضة هذه حتى هي كنبغيها كتخارجه هكا، والله اختي ما عرفت. عاد واحد الكسيوات déjà هما عندي هنا، انا مخالطة حوايج وحوايج مقسين عندي هنا، وباقي شي حوايج طاويهم لتحت. كاينه هاد الكسوة هادي، المهم كاينه هادي، كاينه كسوه هادي، كاينه هادي، هادو كاملين كسيوات فيهم هذا سروال جين وشي تيشورتات باقي ما قاديتهمش في بلايصهم. وصافي غادي نلبس. كنت ندور لكم الكاميرا نسيت راسي. صافي نلبس هادي البنات ونشوف كي تجيني. حتى البنات تعطلت واخا هكاك اللي فيا ما يهنيني، ما عرفتش كي باين لكم. وشوفوا عمار قاهرني بهاد المراية، شوفوا قولي لي كيفاش. المهم ما عرفتش علاش كرهتها. صافي غادي نلبسها واخا ما مصلوحاش البنات، ما فيا ما نشدها نصلحها اصلا، كاينه الشمس نخرج نتقال. صافي البنات غادي نشوف اينا sac غادي نهز معاها والصنيديله ونقاد شعري بالزربه البنات. ما دوشش، كنت باغا ندوش ونجمع الدار وشحال من حاجة ما قدنيش الوقت البنات. المهم هذا هو حال الامهات اختي، كتكوني فهمتي، تكوني عواله على راسك انك راسك وغديري وديري، mais كيكون عندكم الوليدات راه مشكلة. المهم انا نلبس ونرجع معاكم. انا صافي لاحظت حط القرعة في الطابله. احسن سبرايات هما هادو البنات، هما راه طاحت ليا، وهذيك اللعيبة اللي كتخرج مثلا سبراي ما بقاتش كتخرجها، وانا باش بزطها بحال هكا واعرة البنات. Love Beauty، خذوا هذه فنه البنات، واعرة منعشه يا اختي، كتحمقني هذه البنات. هي سبراي ديال اللحم، زعما كنت باغا نفيق ندوز الصباح، مشكلة انا في قاعدة، انا كنت خارجه خصني ندوش، لا جيت نعس خصني ندوش، لا رجعت خصني ندوش. المهم ماشي داك التواش اللي كتعرفوا انك غاتي هذا، ولكن المهم كديري الصابون، كديري gel douche. المهم واحد الكلبة المسخوطه دارت ليا البنات هذيك ديال gel douche، خسراتها ليا. يلاه جابها محسن عرفتي برزطتني انا، خالتي ما عرفت فين ودرتو. صافي حط داكشي ديال برا، سير سير غسل وجهك. شعري كنمسلك ولكن ما غاديش نسلكم حتى شي حاجة البنات، غادي نجمعو توسخ دغيا كتزيد ليا انا من هنايا. هاكا المهم ضروري انا queue de cheval. صافي اختي صافي. جمع لك الصرف اللي فوق الطابله، والصرف اللي فوق الصرف اللي فوق الطابله، والصرف اللي فوق الفران، ديرهم ليا تما. دير السي صافي البنات بحال هكا. شحال الصرف اللي فوق الطابله ناري عمر تعطلنا، والصرف راه باقي فوق الفران 50 درهم ولا 60 درهم. شوفوا شعري ما سلكتوش، ما عرفتش شي ملي كتكوني خارجه كتضاع الوقت. حط هذيك بلاصة، سير جبد لي صندالتي الخضر، خذ هاد الصاك. سير عمر. صافي جمعتي لي هنا الصرف؟ ماما ياك اي ريحه بغات طاطا نعطيو ليها. واخا سير جمع الصرف، لا سير جمع، سير جيب لي صندالتي خضراء. عمر ما بقاش الوقت عليك، راه دخلوا. صندالتي خضراء خضراء. البنات ما درت لا ماكياج لا حتى شي حاجة، كندير غير ال teinte. هذه ولات فيا من زمان الا لا رشقت ليا، ما نكذبش عليكم. تجيني هكا خفيفة وصافي. تليفوني oui صافي، تليفوني كنصور بيه، كنقول واش تليفوني تما القفل ديال ال sac صافي. الصندوق مغبر لقيتي الضربة تغبرتيها. يلا سربي، درتي الريحة ديالك. اجي بعدا نشط لك شعرك. اش اما هكا البنات يا اما هكا. يا اما هكا يا اما هكا، المهم اللي هذا. ولكن انا البنات من الاحسن غادي ندير هكا في الصنطه احسن. شوفوا الصنداله اللي غادي نلبس وقولوا لي كيف جاتكم اللبسه. الصنداله مغبره البنات، ما ديوش على الروينه. يلا هبط الصابون من مورايا. شوفوا الصنيدله البنات اللي لبست، ما تنبغيش ندخل بها فوق الفراش. المهم عرفتش تبان لكم. المهم هاي الصنداله البنات اللي لبست. شوفوا الكريم غادي نجلس ندهن به رجليا. المهم هذه هي اللبيسه الكبيدات، درت ال sac هكا ويلا اختي نمشيو. يلا اختي قولي كيف جاتكم اللبيسه. وهنا البنات مشيت بعدا تغديت وعاد كملت عند السيدة للصالون. مهم البنات هنا وصلت للصالون. شوفوا البنات ضروري الانسان يمشي مرة مرة يتهلا في راسو، وهكا كتبدل النفسية بزاف د الحوايج، وحتى التغيير كيكون زوين البنات. انا يديا واكلين الدق، عرفتوا البنات ملي كنكون معصبة ما كنشعرش وما كنعقلش على راسي، حتى كنلقى راسي صافي حيدت الضفار غير فمي فحال هكا نقطعهم. عرفتوا راه وليت حالتي ما نكذبش عليكم، ودازت عليا هاد الايام، ولكن الحمد لله على كل حال. المهم الكبيدات هنا الصراحة مشيت للصالون كاين في لافيلوط في قنيطره البنات، عند سلوى غولوكين. ادخلوا عندها الفيسبوك سلوى غولوكين، راه معاملة top، والسيدة الله يعمر ليها الدار. انا ما غاديش نشكرها حيتاش خدمتها اللي شاكراها، يعني كما كيقولوا ما غاديش نقول شنو كاين. مثلا نقول لكم راه زوينة وراه كتقاد وراه كتفعل، ولا لا، الخدمتها هي اللي غادي تشكرها لكم. خصكم تمشيو وتجربوها باش حتى نتوما تشوفوا النتيجة كيف غتجيكم. صراحة يديا حالتهم ومرض، عرفتوا راه البنات نقات منهم السيدة العجب المعجب. عرفتوا ضفاري حالتهم. شوفوا واحد الكحوليه في صبعي الوسط، هذيك راه ديال ال produit ديال البوطه، خرجت على يديا ويديا حالتهم لا بهذيك بونتاف، لان الضفار ما كاينينش. واحد الحالة راه لا اله الا الله. انا الصيف كامل وانا مركباهم وطوالوا ليا، وكنت غادا ناخذ هكا سيروم ولا شي حاجة نبقى نديرها ليهم باش الضفار يغلط، حيت يغلط عندي، mais ما ساليتش وزدت تعصبت كملت ليهم البنات. المهم انا كنوريكم matériel باش كتخدم والصالون كيف داير. زوينة البنات، غزاله البنات الصالون. المعاملة كيف قلت لكم زوينة حتى هي. هنا البنات لصقتني قالت لك والو ندير لك شي coupe لشعرك، الله يهديك راه شعري ما باغاش نقطعو، لا والو. قالت لي شوفي شعرك كامل محروق من التحت، و vrai البنات شعري عامر les pointes من التحت وما كنقطعوش، شعري ما فيه حتى شي coupe، هي طويل هكاك وصافي. قلت لها شوفي راه انا من عادتي راه ما كنقطعش شعري. قالت لي لا والو. قلت لها شعري موسخ، قالت لي نغسلو لك. قلت لها شعري مخبل، قالت لي نسرحو لك، يلا ها نوضي. ونط البنات. هنا غسلتو ليا مزيان، راه la marque ديال الشامبوان باش غسلتو غزاله. صراحة خرجت ليا شعري زوين. غسلت هنايا الشعر ديالي مزيان، غسلتو كيف ما شفتو، ودارت لي مسكينه deux couches. اللي دارت لي ال couche الاولى وال couche الثانية. هاد السيدة اللي كتغسل لي شعري راه هي مولات الصالون، الله يعمر ليها الدار البنات. شوفوا البنات توصلوا لافيلو تيكترا ياكو البنات، غتخليو حيت من توصلوا لتيكترا فحال شكل rond-point تما، غتخليو على يدكم المكتبة ديال لافيلوط هذيك الدرب، والدرب الثاني اللي كاينه المكتبة لافيلوط فهاديك الدرب، وكاين صالون تما وقيله على ما اظن حليمة ولا المهم فحال هكا. هذاك الدرب المهم نتوما غتوصلوا لتيكترا، الدرب اللي على يدكم اللي من الاول لا اللي فيه المكتبة لافيلوط لا، الدرب الثاني هذاك البنات غتهبطي معاه. تما راه كيبان لكم فحال ال marché. غتهبطي هي شوية غادي تزيدي تلقاي الاقامة فيها الصالون. ما نعاودش لكم، شوفوا la coupe كيف جاتني غزاله البنات. المهم شي وحده كتشكر راسها يا اختي. المهم التغيير شي حاجة زوينة، عرفتي نفسيتي تبدلات، شو الضفيرات طلعوا واعرين، finition زوينة البنات. وهذه هي النتيجة كيفاش كانت ديال الضفار لا ديال الشعر. تابعوني البنات على الانستغرام ديالي زينب محسن، وعلى تيك توك زينب محسن، وفيسبوك زينب محسن. راه une fois كنلوح story في واتساب كيتلاح لكم في تيك توك. في، قولوا لي نتوما في فيسبوك وفي الانستغرام، تيك توك راه كنحط لكم. شكرا لكم بزاف، بسلامه عليكم.